السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بألف خير. شهيوتنا اليوم اومليت بريستيج بطريقة صحية ورائعة. قبل ما ندوزو ان شاء الله المقادير، ما تنساوش تابونيو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. ندوزو المقادير. بسم الله. عندنا 8 ديال البيضات، عندنا لي زيبينار، نص قبطه ديال لي زيبينار كنشدوها كنحيدو لها العويدات، كنخليو غير الوراق الخضرين وكنغسلوهم وكنخليوهم حتى ينشفوا مزيان، ومن بعد كنقطعوهم. عندنا جوج فلفلات حمرين، ضروري يكونوا حمرين. 50 غرام فرماج حمر، شويه الزبده، شويه ديال البزار ومليحه. عندنا هاد الفرماج ديال لي ساندويتش، عندنا 6 ديال القطع، نص كاس ديال الحليب صغير، وبالنسبه للعويدات هادو لي صوبتهم ديال الديكوراسيون باش نزينو به الاومليت، كنديرو سوريزا وكورنيشو والزيتون، فقط هذا غير للتزيين. دابا ان شاء الله ندوزو الطريقه. خدينا لي زيبينا وقطعناهم على هذا الشكل، قطعناهم بحال كنقطعوا ربيع، غنديروهم في مقيله غنزيدو عليهم معلقه ديال الزبده، معلقه صغيره ديال الزبده، ونديرهم فوق النار حتى تدبل لينا هاد لي زيبينا، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. من بعد ما شحرنا لي زيبينا ولات على هاد الشكل، ملي كانت كثيره وملي كتشحرها هي كتهبط وكتولي غير قليله، حيت كيمشي منها داك الماء وكتنشف من داك الماء، يعني كتبقى غير لي زيبينا بوحديتها. كنزيدو عليها راس معلقه ديال البزار وراس معلقه ديال الملحه، ما تنساوش ما نكثروش الملحه. لي زيبينار مالحين، وغنزيدو الفرماج حمر مالح، يعني بلا ما نكثروا الملحه باش يجي المذاق مزيان. دابا غنهرسو 3 البيضات، هذه طبقه اللي اللون ديالها خضر. الاومليت كيجي فيه 3 طبقات وكل طبقه في لون. هاد غنبداو دابا ان شاء الله في اللون الخضر. غنطربوا 3 البيضات، الا ما كنطربوا البيض المقله كنحطوها كتسخن وكندوبوا فيها معلقه صغيره ديال الزبده باش غنطيبوا فيها اومليت. على هذا الشكل كيف قلت لكم المقله كتسخن، نديروا فيها معلقه ديال الزبده. دابا غنمشيو نطيبوا هاد الاومليت ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. من بعد ما طيبنا اومليت
بلي زيبينار كيجي الشكل ديالهم خضر على هذا اللون. دابا ندوزو ان شاء الله الاومليت اللي لونه في الاحمر. بالنسبه للاومليت اللي في اللون ديالو الاحمر كنشدو فلفله، كنحيدو لها هذا الراس، كنقسموه على جوج بهذا الشكل، نحيدو لها الزريعه وكنقطعوها بطريفات صغار على هذا الشكل وكنطحنوها. كنديروها في الطحانه كهربائيه على هذا الشكل. اضافه الى ما بغاش تطحن لك الفلفله بوحديتها ممكن تزيدي معلقه ديال الزيت باش كتعطينا واحد شويه باش الفلفله كدور في هذه الاله باش تطحن لينا مزيان. من بعد ما طحناها كيخرج الشكل ديالها على هذا الشكل. دابا غادي نوجدو اومليت اللي اللون ديالو احمر. كنهرسو 3 البيضات، كل طبقه كنديرو فيها 3 البيضات. كنطربوهم مزيان على هذا الشكل. ودائما المقله كنخليوها فوق البوطه وندوبو فيها معلقه صغيره ديال الزبده. وبغيت نفكركم بان المقله اللي كنطيبوا فيها اومليت كتكون ما كتلصقش. نديروا راس المعلقه ديال البزار وشويه الملحه وزيدوا عليها الفلفله اللي طحنا باش كيعطينا اومليت اللون ديالو احمر. كنعاودو نحركو باش البيض والفلفله يتخلطوا مزيان. دابا ندوزو نطيبو اومليت. دابا ان شاء الله غادي ندوزو الطبقه الثالثه. نهرسو 3 البيضات نطربوهم. نزيدو عليهم الحليب كنديرو طبيعة الحال شويه الملحه غير شويه كتروش
شويه البزار، غنطيبو ان شاء الله الطبقه الثالثه ديال الاومليط، ونتلاقاو ان شاء الله في التقديم. من بعد ما طيبنا اومليط اللي اللون ديالو صفر، درنا الاومليط اللي اللون ديالو احمر اللي بالفلفله، حطيناه في هذا المول، درنا عليه فرماج ديال الساندويتش. دابا غنزيدو الطبقه الثانيه، كيجي اومليط طبقات وبالوان. غنعاود نزيدو ساندويتش، فرماج ديال الساندويتش بحال هكا. ملي درنا الطبقه الثانيه درنا عليها الفرماج، غنزيدو الطبقه الثالثه ديال لي زيبينا. كيف درنا 3 طبقات، ودابا غندخلوها الفران. من بعد ما دخلنا الاومليط للفران باش يذوب الفرماج للداخل، خرجناه ودرنا عليه الفرماج احمر من الفوق، وزوقناه بهاد العويدات اللي فيهم سوريس وكورنيشو والزيتون. كاين سوريس وكاشير والزيتون. وبالصحه والراحه، ونتمنى يعجبكم وتجربوه وتجاوبوني في الكومونتير، وما تنساوش ديروا لي لايك وتبارطاجوه مع الاهل والاصدقاء. وبصحتكم وراحتكم، والى اللقاء.